حكيمي كيضرب بيلانتي، الماتش كامل هو كيجر رجليه. عبد السخسخ ما ضربش بيلانتي، تا سخفان ما ضربش بيلانتي. والرحيمي، عيط الرحيمي، الله يرحم لك الوالدين باش تجيبوها في كازا وفي الرباط في 2025. السي وليد الركراكي ملي دار اللائحة عيط اللاعبين مصابين، اللاعبين ما عندهمش دقائق لعب، اللي يلاه شفنا عطية الله عطاتو واحد الدقائق هنايا. انا رجاوي، هما اللعابه اللي انا رجاوي، انا رجاوي، انا رجاوي ياك. وحريماش، حريماش خصو يكون هنا في هذه الفرقة هذه. علاش ما عيطش الرحيمي؟ الرحيمي ديال هذا الماتش هذا علاش ما يكونش الرحيمي؟ علاش؟ هذا الجيل كاينه حرقه. شوف، انايا وكان باقي كنبكيو لداخل. كانت عندنا كنبكيو لداخل. كان تفاؤل كبير على peut-être تكون هذه الكاس ديالنا. bien sûr، bien sûr، نتمناو ان شاء الله. هذا الجيل كنثقوا فيه. عندنا واحد الشباب اللي normalement كنا كنتمناو le titre، كنا باغيين le titre. ان شاء الله نتمناو في 2025 نديوها من كازا ونخليوها في كازا. الصراحة ما كناش متوقعين هذه الهزيمه. انا شخصيا ما كنتش متوقعه. كان الماتش بادي بواحد الوتيره مزيانه، كنا كنقولوا رابحين، ولكن دوك الفرص اللي كيضيعوا بحال هكاك كانوا صعاب بزاف. Fâchés, nous sommes fâchés, nous sommes fâchés. Chez les Ivoiriens. مقصحين. Nous sommes fâchés, les Ivoiriens حتى هما مقلقين، حتى هما شجعوا معنا l'équipe. كانت تعطى فرصة لذاك البينالتي لشي حد اللي قادر، اللي باقي عنده الجهد. Vraiment حكيمي عطى اكثر من جهده، ولكن ما عندنا ما نقول، هذه.